السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، سيارات المغرب للبيع بدون سمسار. مرحبا بكم جميعا. هذه بيجو 206، كاينة في الجيراري طنجة، موديل 2001، ديوانة 2003، مازوت، خمسة البيبان كما كتشوفوا، نقية، ضربة 250,000 كيلومتر، القوة الجبائية 8 ديال الخيل. كما كتشوفوا هي النقا تبارك الله نقية، كلشي تيبان قدامكم. هنا فيها plafond، هاد plafond ديال السطح. السيارة كما قلنا راه كاينة في طنجة، سيارة زوينة، ال matricule ديالها كازا ب 8. الثمن وقيلا راه قابل للنقاش. رقم الهاتف ديال مولاها 06 74 77 69 78.